بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث صل على محمد وآله خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا غريم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشأ السحاب الثقال يا من هو شديد المهال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لهيبته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشققت الجبال من مخافته يا من غامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرضون بإذنه يا من يسبح الرعد بحمده يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا
یا منتهى الرجایا یا مجزل العطایا یا واهب الهدایا یا رازق البرایا یا قاضی المنایا یا سامع الشکایا یا باعث البرایا یا مطلق الاسارا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والسناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفصل والغضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا باسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب منم که عمری در اشتباهم منم که عمری در اشتباهم مرانم از در که بی پناهم مرانم از در که بی پناهم بیا بگذر تو از گناه الهی یا صانع كل مصنوع یا خالق كل مخلوق یا رازق كل مرزوق یا مالک كل مملوک یا کاشف كل مکروه یا فارج كل محموم یا رائم كل مرحوم یا ناصر كل مخذوم یا ساتر كل معیوب یا ملجأ كل متروک سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند قربتي يا دليلي عند حيرتي يا قنائي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا غبيل يا مديل يا منيب يا مغيل يا مهيل سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا دليل المتعيرين يا قياس المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا امان الخائفين يا امن المؤمنين يا راغب المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مؤبن يا ممكن يا مزين يا مؤلن يا مغسل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قدير يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا يؤذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب در این دل شب تو دل نبازی منم فقیر و تو بی نیازی منم پریشان تو چاره سازی الهی الله
یا فارج الهم یا کاشف الغم یا غافر الذنب یا قابل التوب یا خالق الخلق یا صادق الوعد یا موفی العهد یا عالم السر یا فالق الحق یا رازق الانام سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا مليك يا حفي يا رضي يا ذكي يا بديع يا قوي يا ولي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أظهر الجميل يا من ستر الغبي يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك السد يا أديم العفو يا حسن التجاوب يا باسط المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيئة سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم الأبرار يا مبيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب به این فراز که مثل خیلی دوست دارن خودشونو کنار بیت الله الحرام ببینن، اونا که آرزو دارن امشب بگیرن. خدایا تو را قسمت می‌دهیم به آقا امیرالمؤمنین سفر بیت الله الحرام رو نصیب و روزی همه اونهایی که عاشق این سفر میخوان بیان اونجا کنار بیت الله الحرام خودشونو در اون سرزمین وحی ببینن. خدایا قسمت و روزی همه این سفر رو بفرما. یا رب البیت الحرام یا رب الشهر الحرام یا رب البلد الحرام یا رب الرکن والمقام یا رب المشعر الحرام یا رب المسجد الحرام یا رب الحل والحرام یا رب النور والولا یا رب التحیة والسلام یا رب قدرت فی الانام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين
یا اصدق الصادقین یا اطهر الطاهرین یا احسن الخالقین یا اسرع الحاسبین یا اسمع السامعین یا ابصر الناظرین یا اشفع الشافعین یا اکرم الاکرمین سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا عماد من لا عماد له یا سند من لا سند له یا ذخر من لا ذخر له یا حرز من لا حرز له یا قیاس من لا قیاس له یا فخر من لا فخر له یا عز من لا عز له یا معین من لا معین له یا انیس من لا انیس له یا امان من لا امان له سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسألك باسمك یا عاصم و یا واعظ یا دائم و یا راغب یا سالم و یا راکب یا عالم و یا قاسم یا قابض و یا باسط سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب خدای منم که عمری تباه دارم منم که روی سیاه دارم شب مناجات خدای منم که عمری تباه دارم منم که روی سیاه دارم به قدر کوهی گناه دارم به قدر کوهی اومدن چگونه الهی علف الهی علف یا عاصم من استعصم یا راحم من استرحم یا غافر من استغفر یا ناصر من استنصر یا حافظ من استحفظ یا مکرم من استکرم یا مرشد من استرشد یا صریخ من استصرخ یا معین من استعان یا مغیث من استغاث سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب خدایا تو را قسمت میدم به آبروی امیرالمؤمنین همه ما را امشب مورد رحمت خودت قرار بده یا عزیز لا یضام یا لطیف لا یرام یا قیوم لا ینام یا دائم لا یفوت یا حی لا یموت یا ملک لا یزول یا باقی لا یفنا یا عالم لا یجهل یا صمد لا یترم یا قوی لا یدعو سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسألك باسمك یا احد و یا واحد یا شاهد و یا ماجد یا حامد و یا راشد یا باعث و یا وارث یا ضار و یا نافع سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب
یا اعظم من کل عظیم یا اکرم من کل کریم یا ارحم من کل رحیم یا اعلم من کل علیم یا احکم من کل حکیم یا اقدم من کل قدیم یا اکبر من کل کبیر یا الطف من کل لطیف یا اجل من کل جلیل یا اعز من کل عزیز. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا كريم السعف يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف يا لطيف السؤل يا منفس الكرب يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه غريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا داعي يا غادي يا راضي يا علي يا باغي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء صائر إله يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا مفر إلا إليك يا من لا مفزع إلا إليك يا من لا مقصد إلا إليك يا من لا منجا منه إلا إليك يا من لا يرغب إلا إليك يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليك يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير المرهوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستانسين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. به روز محشر ز رو سیاهی
تمام عضوم دهد گواهی، موقعی که دیگه مهر میزنن این لبها، اعضا و جوارح به سخن میاد. خدا رحمم کن به روز محشر ز رو سیاهی، تمام عضوم دهد گواه. به جز تو نبود مرا پناهی، به جز تو نبود مرا پناهی. کیه دامن و نجاتم زده؟ ببین علی چی میگه در فرازی از دعای کمک میخونیم: الهی و ربی من لی غیره، به جز تو نبود مرا پناهی. الهی الله، الهی الله، الهی الله. أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قادر يا فاتر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا نادر يا ناصر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرقى يا من ينجي الهلكى يا من يشفي المرضى يا من أضحك وأبكى يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من في البر والبحر سبيل يا من في الآفاق آيات يا من في الآيات برهان يا من في الممات قدرة يا من في القبور عبرة يا من في القيامة ملك يا من في الحساب عيبة يا من في الميزان قضاء يا من في الجنة سماء يا من في النار عقاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتعيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في أفه يطمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا غريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب
یا ابصر من كل بصیر، یا اخبر من كل خبیر، یا اشرف من كل شریف، یا ارفع من كل رفیع، یا اقوى من كل قبیح، یا اغنى من كل غنی، یا اجود من كل جواد، یا ارعف من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. یا غالبا غیر مغلوب، یا صانعا غیر مصنوع، یا خالقا غیر مخلوق، یا مالکا غیر مملوک، یا قاهرا غیر مقهور، یا رافعا غیر مرفوع، یا حافظا غیر محفوظ، یا ناصرا غیر منصور، یا شاهدا غیر غائب، یا قریبا غیر بعید. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. یا نور النور، یا منور النور، یا خالق النور، یا مدبر النور، یا مقدر النور، یا نور كل نور، یا نورا قبل كل نور، یا نورا بعد كل نور، یا نورا فوق كل نور، یا نورا ليس كمثله النور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. یا من عطاؤه شریف، یا من فعله لطیف، یا من لطفه مقیم، یا من احسانه قدیم، یا من قوله حق، یا من وعده صدق، یا من عفوه فضل، یا من عذابه عدل، یا من ذکره هول، یا من فضله امین. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفسر، يا مبدل يا مضلل، يا منزل يا منبر، يا مفضل يا مجزل، يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. تو هم کریمی خدای من، تو هم کریمی، تو هم مجیبی، چه می شود تو بپذیری گناه ما را ندیده گیری، گناه ما را ندیده گیری. الهی یا من یرا ولا یرا، یا من یخلق ولا یخلق، یا من یهدی ولا یهدا، یا من یحیی ولا یحیا، یا من یسأل ولا یسأل، یا من یطعم ولا یطعم، یا من یجیر ولا یجار علیه، یا من یقضی ولا یقضى علیه، یا من یحکم ولا یحکم علیه، یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا نعم الحسين، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم الغريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير.
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سرور العارفين يا منى المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفسا عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا مقيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب السهار والغفار يا رب البرار والبهار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلام والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لهب بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداء يا من لا ترد العباد قضاء يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة والمأوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهواء والفضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات العلى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
یا من فی السماء عظمتو یا من فی الارض آیاتو یا من فی کل شیء دلائلو یا من فی البحار عجائبو یا من فی الجبال خزائنو یا من یبدأ الخلق ثم یعیدو یا من الیه یرجع الامر کله یا من اظهر فی کل شیء لطفا یا من احسن کل شیء خلقا یا من تصرف فی الخلائق قدرته سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا حبیب من لا حبیب له یا طبیب من لا طبیب له یا مجیب من لا مجیب له یا شفیق من لا شفیق له یا رفیق من لا رفیق له یا مغیث من لا مغیث له یا دلیل من لا دلیل له یا انیس من لا انیس له یا راحم من لا راحم له یا صاحب من لا صاحب له سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب زبار عصیان قدم خمیده زمین کنم گل به اشک دیده خدای من ببین چه کارم کجا رسیده تا بیام در خونه تو ناله سر بدم دست گداییمو به سوی تو بردارم فریاد بزنم الهی علم یا کافی من استکفا یا عادی من استهدا یا کال من استکنا یا رای من استرا یا شافی من استشفا یا قاضی من استغدا یا مغنی من استغنا یا موفی من استغفا یا مقوی من استغوا یا ولی من استولا سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسألک باسمک یا خالق و یا رازق یا ناطق و یا صادق یا فالق و یا فارق یا فاتق و یا راتق یا سابق و یا سابق سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من یقلب اللیل والنهار یا من جعل الظلمات والانوار یا من خلق الظل والحرور یا من سخر الشمس والقمر یا من قدر الخیر والشر یا من خلق الموت والحیات یا من له الخلق والامر یا من لم یتخذ صاحبة ولا ولدا یا من لیس له شریک فی الملک یا من لم یکن له ولی من الذل سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من یعلم مراد المریدی یا من یعلم ضمیر الصامتی یا من یسمع انین الواهمین یا من یرا بکاء الخائفین یا من یملک حوائج السائلین یا من یقبل عذر التائبین یا من لا یصلح عمل المفسدین یا من لا یضیع اجر المحسنین یا من لا یبعد عن قلوب العارفین یا اجودی سبحانك یا لا اله الا انت
الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا دائم البقا یا سامع الدعا یا واسع العطا یا غافر الخطا یا بدیع السما یا حسن البلا یا جمیل السنا یا قدیم السنا یا کثیر الوفا یا شریف الجزا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاه يا مرتاح. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني يا من أطعمني وسقاني يا من قربني وأدناني يا من عصمني وكفاني يا من عافظني وكراني يا من أعزني وأغناني يا من وفقني وهداني يا من آنسني وآباني يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يحب الحق بكلماته يا من يقبل توبة عباده يا من يهول بين المرء وقلبه يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله يا من لا معقب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من انقاد كل شيء لأمره يا من السماوات مطويات بيمينه يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من جعل الأرض مهادا يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الأشياء أزواجا يا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا مني يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. خسته دل آمدم روی سیاهی دارم خدای من کمر خم شده از بار گناهی دارم بس که اندوه گرفته از دلم را یارم در حریمت بنگر ناله و آهی دارم الهی
يا هيا قبل كلها يا هيا بعد كلها يا هي الذي ليس كمثله يا هي الذي لا يشاركه يا هي الذي لا يحتاج إليها يا هي الذي يميت كلها يا هي الذي يرزق كلها يا هيا لم يرث الحياة منها يا هي الذي يحيي الموتى يا هي يا غيوم لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من له ذكر لا ينسى يا من له نور لا يطفى يا من له نعم لا تعد يا من له ملك لا يزول يا من له ثناء لا يحصى يا من له جلال لا يكيف يا من له كمال لا يدرك يا من له قضاء لا يراد يا من له صفات لا تبدل يا من له نعوت لا تغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا غاية الطالبين يا دهر اللاجين يا مدرك الهاربين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا شفيع يا رفيق يا حفيظ يا معين يا مقيت يا مقيس يا معز يا مذل يا مبدئ يا معيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو أحد بلا ند يا من هو فرد بلا ند يا من هو صمد بلا يا من هو بسر بلا كاي يا من هو قادم بلا ناد يا من هو رب بلا وزير يا من هو عزيز بلا ذل يا من هو غني بلا فقر يا من هو ملك بلا عبد يا من هو موصوف بلا شبيه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره فوز للشاكرين يا من حمده للذل للحامدين يا من طاعته نجاة للمطيعين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من سبيله واضح للمنيبين يا من آياته برهان للناظرين يا من كتابه تذكرة للمتقين يا من رزقه أموم للتائعين والعاصين يا من رحمته قريب من المحسنين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من تبارك اسمه
يا من تعالى جده يا من لا إله غيره يا من جل ثناؤه يا من تقدس اسمه يا من يدوم بقاؤه يا من العظمة بهاؤه يا من الكبرياء رداؤه يا من لا تحصى له يا من لا تعد نعماؤه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا أميد يا مجيد يا شديد يا شهيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا العرش المجيد يا ذا الغوث السديد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا ذا الوعد والوعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعبيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني الباس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر العظم الكثير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا باهر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أنعم بتوله يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بعلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء
یا من یضل من یشاء یا من یعذب من یشاء یا من یغفر لمن یشاء یا من یعز من یشاء یا من یذل من یشاء یا من یصور فی الارحام ما یشاء یا من یختص برحمته من یشاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب یا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا یا من جعل لكل شيء قدرا یا من لا يشرك في حكمه أحدا یا من جعل الملائكة رسلا یا من جعل في السماء بروجا یا من جعل الأرض قرارا یا من خلق من الماء بشرا یا من جعل لكل شيء أمدا یا من أحاط بكل شيء علما یا من احصى كل شيء عددا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا بر يا صمد يا سرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير معروف ولد يا أفضل معبود وبر يا أجل مشكور شكر يا أعز مذكور ذكر يا أعلى محمود ومد يا أقدم موجود طلب يا أرفع موصوف بصر يا أكبر مقصود بصر يا أكرم مسؤول سؤال يا أشرف محبوب ولد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا حبيب الباكي يا سيد المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مبدأ الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا عالم العالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من ألا فقهر يا من ملك فقدر يا من بتنا فخبر يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تهفيه الفكر يا من لا يدرك البصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ يا ضارع يا باذخ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمن يا ناهي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
یا من لا یعلم الغیب الا هو، یا من لا یصرف السوء الا هو، یا من لا یخلق الخلق الا هو، یا من لا یغفر الذنب الا هو، یا من لا یتم النعمت الا هو، یا من لا یقلب القلوب الا هو، یا من لا یدبر الامر الا هو، یا من لا ينزل الغیث الا هو، یا من لا یبسط الرزق الا هو، یا من لا یحیی الموتى الا هو. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا معین الضعفاء یا صاحب الغرباء یا ناصر الاولیاء یا قاهر الاعداء یا رافع السماء یا انیس الاصفیاء یا حبیب الاتقیاء یا کنز الفقراء یا اله الاغنیاء یا اکرم الکرماء. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا کافیا من کل شر یا قائما علی کل شر یا من لا یشبه شر یا من لا یزید فی ملکی شر یا من لا یخفى علیه شر یا من لا ینقص من خزائنه شر یا من لیس کمثله شر یا من لا یغضب عن علمه شر یا من هو خبیر بكل شر یا من وسعت رحمته كل شر. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. اللهم انی اسألك باسمك یا مكرم یا مطعم یا منعم یا معطی یا مغنی یا مغنی یا مفنی یا مفی یا مرضی یا منجی. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا اول کل شیء و آخره یا اله کل شیء و ملیکه یا رب کل شیء و صانعه یا بارع کل شیء و خالقه یا قابض کل شیء و باسطه یا مبدع کل شیء و معیده یا منشأ کل شیء و مقدره یا مکون کل شیء و مؤوله یا محیی کل شیء و ممیته یا خالق کل شیء و بارثه. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا خیر ذاکر و مذکور یا خیر شاکر و مشکور یا خیر آمد و محمود یا خیر شاهد و مشهور یا خیر داعی و مدعو یا خیر مجیب و مجاب یا خیر مونس و انیس یا خیر صاحب و جلیس یا خیر مقصود و مطلوب یا خیر حبیب و محبوب. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا من هو لمن دعاه مجیب یا من هو لمن اطاعه حبیب یا من هو الى من احبه قریب یا من هو بمن استحفظه رقیب
یا من هو به من رجا کریم، یا من هو به من عصالی، یا من هو فی عظمته رهیم، یا من هو فی حکمته عظیم، یا من هو فی احسانه قدیم، یا من هو به من اراده علیم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرتب يا مقلب يا مؤدب يا مرتب يا مخوف يا مؤلر يا مذكر يا مسخر يا مغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من علمه صادق، يا من وعده صادق، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من قضاؤه قائم، يا من قرآنه مجيد، يا من ملكه قدير، يا من فضله عميم، يا من عرشه عظيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا يشغله سوء سام، يا من لا يمنعه فعل أنفه، يا من لا يلهي قول أنقاو، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء، يا من لا يضربه إلهاه الملحي، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. رسیدیم به آخرین فراز آیه جوشن کبیر انشاءالله که بازم خدا رو توان بده، عمری بده، شب‌های قدر دیگری هم درک کنه. خدایا تو ماه مبارک رمضان و شب قدر رو آخرین شب قدر عمر ما قرار مده. یا حلیما لا یعجب، یا جوادا لا یبخل، یا صادقا لا یخلف، یا وهابا لا یمن، یا قاهرا لا یغلب، یا عدیما لا یوسف، یا عدلا لا یهین، یا غنیا لا یفتقر، یا کبیرا لا يصمر، يا حافظا لا يغفر. سبحانك يا لا إله إلا أنت، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم صل على محمد وآل محمد.